الجمل جوجو. تأليف نهى تبارة حمود. رسوم سالم بيروتي. دار العلم للملايين. في إحدى الصحارى الكبيرة كانت مجموعة من الجمال تعيش. كان بينها جمل صغير اسمه جوجو. كانت الجمال يحب بعضها بعضا، تمشي وتأكل وتلعب معه. أما جوجو فكان يرفض الاختلاط بها ويسخر منها دوما. سأله جمل صغير اسمه صابر قائلا: لماذا تسخر منا يا جوجو؟ أجاب جوجو: لأن لكل منكم حدبة غريبة ومضحكة. تعجب الجمل من كلامه وقال: وأنت أيضا لك حدبة مثلنا. قال جوجو بدهشة: أنا؟ لا، أنا لا حدبة لي. دهش الجميع وقالوا: بل لك حدبة مثلنا تماما. أصر الجمل جوجو على موقفه قائلا: لا لا، هذا مستحيل، أنا لا حدبة لي. تضايق الجميع منه فقرروا أن يجعلوه يرى حدبته لكي يقتنع بوجودها. سأل أحد الجمال: لكن كيف يستطيع أن يراها؟ أجابه الجمل صابر قائلا: لدي فكرة، لكني سأنتظر هطل الأمطار لتنفيذها. عندما نزل المطر امتلأت الحفرة الكبيرة بالماء وصارت بركة. أسرع إليها الجميع ومعهم جوجو. شربوا منها وخزنوا الماء في بطونهم. قال الجمل صابر: انظر يا جوجو إلى الماء، ترى صورتك منعكسة على سطحه. نظر جوجو ورأى صورة جمل له حدبة فقال: لا لا، إنها ليست صورتي بل صورة أحدكم، أنا لا حدبة لي. ابتعد الجميع عن البركة وبقي جوجو وحده. عندما رأى صورته قال: لا لا، هذا خيال في الصحراء، أنا لا أصدقه إلا عندما أراها بعيني. أدار جوجو رأسه ورقبته الطويلة كثيرا كثيرا، وعندما رأى حدبته تعثر فوقع. أسرع رفاقه ليساعدوه على الوقوف. منذ ذلك اليوم صار جوجو يشارك رفاقه في الأكل واللعب والركض في الصحراء الكبيرة، وصار يرى أن الحدبة جميلة تجعل الجمل مميزاً عن كل الحيوانات التي يعرف.